Bonjour, bonjour. Donc اليوم الأربعاء le 7 8 9، اليوم le 9 اكتوبر، واليوم قررت اني اول مرة باش bon، مش قررت، معناها غصبا عني، اول نهار اليوم باش نخرج وحدي، باش نبدا الساعة نعمل دوره هكا في الحومه، خاطر الايامات الاخرين الكل نخرج مع خويا وكل، واليوم هو عنده خدمه، donc باش نخرج وحدي. Donc let's get ready with me، وباش نخرج نعملوا دوره في الحومه. الوجه بهذا اللي نو جبته معايا، ما جبتش معايا ال brush، عندي واحدة اخرى خذاها لي خويا من SHEIN، توا محطوطة في وسط ال bagage، ما يعنيش باش نقعد نجبد ونلوج. باش نغسل بيديا، باش نمشط شعري. باش نحكي لكم على جيزو، طيارة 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 على الاخر. الحقيقة ياسر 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 غالي، حسيلو الكبيرة ب90 اورو bien sûr، والصغيرة فيها 20 مليلتر 22 اورو. اما بصراحة ياسر ياسر l'effet نتاعو على الشعر حاجة، والريحه وكل، مانيش عارفه. حسيلو l'investi، قلت انا حتى في واحدة صغيرة هكا تشدني بالكدا والا لا، اما خاطر اللمعة والريحه، تحس شعرك هكا متغذي وكل، بالحق طياره. نار الشام مازالت انا قاعده، تو من هنا اللي نجي نروح نزيد نخمم. معاش كان هبطت الفيديو هذايا قبل ما انا نروح، اكتبوا لي قولوا لي est-ce que ناخذ منه ولا لا. هو باز باش تقولوا لي خذ، على خاطر review نتاعو من نهار اللي بدا review نتاعو ما شاء الله، الناس الكل تشكر فيه. وفما زاده l'huile des lèvres نتاعهم، اما ياسر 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 غالي ياسر. تنشوف حسيلو. Donc رجعت لكم توا يا جماعه، طلعت شوية النهار وشميسه تهبل، ولبست حوايجي، لبست كاجور هكا خاطر باش نعمل دوره قرابي في الحومه. وتوا باش نبدا نقد وجهي. اول حاجة باش نستعمل ال toner هذا نتاع كيكو، خديت حاسيلو حاجات من كيكو، هما عاملين يظهرلي ديما l'offre نتاع كيكو نتاع تاخذ deux produits، le troisième est gratuit. حطوا هكا sélection مع بعضها نتاع des soins هكا، وتاخذ معاهم، يحطوا مثلا les soins ومعاهم ال fond de teint وال base وال anti-cernes وكل هذوكم. كي تاخو من ال sélection هذيك deux produits، le troisième est gratuit، ديما راهي موجوده. حاسيلو خديت انا ال toner و fond de teint، وطلع لي معاهم حاسيلو حاجة اخرى، troisième produit. خديت هو نوريكم، اها هو اللي غادي. كان نصحني، قال لي، خاطر انا سالته على mascara pour yeux sensibles، يا اخي قال لي ميلا خذ هذايا contour des yeux gel، gel contour des yeux، تتعمل على ال base de teint هكا، على ال base، بسم الله، على ال base قبل fond de teint، بسم الله. باهي، تحط هكا ال produit. اول مرة انا الحق مانيش، خاطر نحس روحي عندي les cernes، donc ما ناخذش هكايا des produits anti-cernes وكل شيء، حتى l'anti-cernes ما نستعملش. Donc هكا محليقه اللي يحطوا في يبرد، ومن بعد استعملها البي هذايا، ça apaise ال partie نتاع العينين. خلينا نحيه من الباكو زعما، اي خليه. كنت حاسيلو نلم، حطيت دبشي كل في الفليجة، قلت هكاكا باش نعرف روحي est-ce que مازال عندي espace باش نزيد نشري والا c'est bon نوقف. و heureusement حاسيلو، sinon انا راني من النوع اللي ما احرقني في عيني، تخلي شوي نقول اي الله اعلم وقتاش نعاود نسافر مرة اخرى، ما نحب نخلي حد شاي في قلبي. Donc تو كي جيت نلم الفليجة ما حبش تتسكر، و apparemment فوت الميزان، donc اكا هاو c'est bon، اللي خذيتو easy فيها البركه. باهي، تو باش نعمل crème hydratante. Bon، sachet ستوش هذايا اللي انا توا بحذايا، خاطر خبيت ما فيش crème hydratante، donc باش نحط direct ال fond de teint، alors que هو حتى كيف عمل لي ال test نتاع ال carnation تاعي، اول حاجة عملها قال لي عامله hydratation والا لا، ويمشي جرب لي، قال لي ديما اعمل crème toner، من بعد primer، crème hydratante. هذا الواحد نتاع ال contour des yeux، ومن بعد ال fond de teint، مش direct تحط ال fond de teint. Attends، نعمل توا، لازمني نمشي نجيب واحده، لازمني نجيب شو اسمها، نسيت، beauty blender باش نعمل ال fond de teint ونرجع لكم. تاو حسيلو باش نجبد ال trousse هذايا، جبت شطرو فارغ من تونس. تاو اغزر قداش تعبى. Déjà لازمني فليجه واحده، فليجه déjà انا للستوشات نتاع هكا les soins والمكياج وكل خطره. عديت برشا فازيت من Shein، وزدت خذيت انا من كيكو من هنا. حسيلو عبست عبست عبست، اما عرفت ما خذيتش هكا الحاجات الزايده، خذيت انا les besoins نتاعي. يلا ندمج. شفتوها؟ لحظة برك نكمل نعمل نستومبيها ونرجع لكم تشوفوا قديش هكا سموث وماشية مع ال teint نتاعي على الاخر. Voilà، هكا كملت عملتها. شفتوها ال teint كيفاش؟ ياسر عجبني انا. وتوا باش نحط شوية anti-cernes تاع Sheglam، هذا زاده تحفون. هذا l'anti-cernes شويه. وباش نستومبيها بهذيا الصغرونه. خذيت set هكا نتاع des beauty blenders و des pinceaux، وواحدة هكا اللي تتلبس في اليدين باش ما يهبطش الماء، ومعاها ال bande نتاعها نتاع skin care وكل، ومعاهم ستوش. حسيلو كنت تحبوا نعمل لكم، مازلت ما هبطتهمش هذوكم في ال haul Shein. كان تحبوا نحط لكم ال référence، خاطر فما برشا برشا vraiment في Shein دوخ، لازمك تعرف شنو اللي تختار. Voilà، كهو هذا. تو باش نزيد ماسكارا. باهي، تو باش نعمل Nocibé هذايا في فمي. وهذا زيد الماسكارا خديته من كيكو. هو قلت له حسيلو اعطيني حاجة هكا pour yeux sensibles، خاطر ما عنديش هكا bon plan déjà في مخي انا على les mascaras Essence، اما نعرف هما ماسكارا كيكو او نعرف هما باهي. حسيلو وليت خديت هذا في الاخر، الحق يشدوا على الاخر، ما وجعليش راسي، خاطر فما نوع نتاع ماسكارا كي نعملو راسي يولي يوجعني، هذا ça va وفما volume. انا توا ما عملتش برشا راني و déjà فما ال volume. وهذا ال look اللي لبسته، لبست sac top في هكايا وعملت الكشكول، خاطر هي شميسه كيما قاعدين نشوفوا الدنيا سخونة وكل، mais فما ريح قوية على الاخر. Donc هذا هو le look du jour. Bonjour، وفيديو اخر ان شاء الله نقول لكم وين مشيت. يلا bye.